ملوكة، يا هاي علي، هاي علي وليد، يا تغلطين على ابوك وتملوكه، يا ليش تغلطين علي؟ يا يمي فشلتيني قدام العربان عزيز، وليش ليش؟ وانا خطيه. وليد، وليد، شنو هذا؟ وخطيه اني فشلتيني، الناس تقول علي سيد امير بنته تغلط عليه. يا تضحك تضحك، وانت شلون تغلطين؟ عزي، يلا قول انا اعتذر.